اذا هنا غادي نحاولوا نديرو الدرس ديال شابيتر 3 اللي هو لو فوليوم دي ليكيد اي دي سوليد، يعني حجم السوائل والاجسام الصلبه. اول حاجه في هذا الدرس هي ان التلميذ خاصو يفرق ما بين لو فوليوم اي لا كاباسيتي. لو فوليوم ديال واحد الحاجه اي لا كاباسيتي ديال نفس الحاجه. مثلا اذا كانت هاد الحاجه سي ان ريسيبيون سيتادير واحد الاناء، اذا بلا ما ندوخو لو فوليوم ديال واحد الماده شنو هو ليسباس اوكوبي بار لا ماتيير، يعني هو الحجم اللي تتشغلو هاد الماده في لي سباس، هو الحجم ديال ليسباس اللي كتاخذوا لينا هاد الماده اللي كتشغلوا لينا هاد الماده. اما فيما يخص لا كاباسيتي دان ريسيبيون هو اقصى حجم ممكن تقيسوا لينا هاد لا كاباسيتي، ولا ممكن تهزوا لينا هاد لا كاباسيتي. لا كاباسيتي دان ريسيبيون اي لو فوليوم ماكسيمال كيل بو كونتونير، يعني هو لو فوليوم اكبر حجم ممكن انها يحتويه هذا الاناء. اذا لو فوليوم لونيتي انترناسيونال ديالو الوحده العالميه ديالو هي المتر كوب. اما لا كاباسيتي فالوحده العالميه ديالها هي لتر. الا تفرجتوا في الفيديو حتى الاخر راني درت واحد التجربه كيفاش نقيسوا لو فوليوم دان ليكيد اذا سوليد. اذا وفي التجربه استعملت واحد 3 زيبروفيت غرادوي، يعني 3 المخابر المدرجه، والفرق بيناتهم كانت لا كاباسيتي، يعني لا كاباسيتي ديال كل وحده، يعني لو فوليوم اللي ممكن تهز لينا كل وحده كان مختلف. اذا هنا نقدروا نقولوا اننا فرقنا ما بين لو فوليوم وما بين لا كاباسيتي. فيما يخص لو فوليوم دان ليكيد لو فوليوم دان liquide. pour mesurer le volume d'un liquide يكفي اننا نفرغوا هاد لو ليكيد في واحد لي بروفيت غرادوي، يعني في واحد المخبار مدرج. اذا pour mesurer le volume d'un liquide خاصنا واحد لي بروفيت غرادوي، يكفي ان هاد لو ليكيد نخويو في هاد لي بروفيت غرادوي كما التجربه اللي درت في اخر الفيديو. خديت الماء بغيت نعبر واحد لو فوليوم ديال الماء، خويت الماء في لي بروفيت غرادوي، عطاني لو با دو مينيسك كاين هنايا. دابور لا سورفاس ديالو قلنا ماشي بلان، يعني ماشي مستويه، فهي سو فورم دا مينيسك، يعني عباره عن قوس. وهاد لا سورفاس ليبر ديالو يعني لا سورفاس اللي منها لير، حيت كاين دو سورفاس، كاين لا سورفاس اللي كاينه تحت وكاينه لا سورفاس اللي منها لير، كنسميوها لا سورفاس ليبر. محصوره كتبان لنا محصوره ما بين التدريجه 20 والتدريجه 30، يعني ان هذا لو فوليوم هذا غادي يكون في محصور ما بين 20 ملي وما بين 30 ملي لتر. بغينا نشوفوا بالضبط شحال غادي نحسبوا شحال من تدريجه عندنا ما بين 20 و 30 ملي لتر. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، دونك 10 عندنا 10 ما بين 20 و 30 ملي اللي كيأثروا لينا هاد لو فوليوم. عندنا 10 ديال لي ديفيزيون، عندنا 10 ديال لي ديفيزيون. شحال عندنا من ملي لتر؟ عندنا 10 ديال الملي لتر، حيت من 20 حتى ل 30 خاصنا 10 ملي لتر، دونك 10 ديفيزيون كوريسبون ا 10 ملي لتر. اذا كل ديفيزيون شحال فيها 1 ملي لتر. ولو مينيسك لو با دو مينيسك راه واصل التدريجه 9، دونك عندنا 9 ملي من فوق 20 ملي كاين 9 ملي. دونك لو فوليوم فينال ديال لو فوليوم ديال هاد لو هو في كتساوي لنا ديك 20 ملي، ها هي حيت واصل 20 ملي وفايتها ب9 تدريجات. دونك 9 تدريجات قلنا تتمثل لنا كل تدريجه تتمثل لنا 1 ملي، دونك 9 تدريجات كتمثل لنا 9 ملي زائد 9 ملي لتر كتعطينا 29 ملي لتر. هذا فيما يخص لو فوليوم دان ليكيد. بالنسبه لو فوليوم دان سوليد شنو كنديروا؟ عندنا واحد لو سوليد كيلكونك، مثلا واحد السوليد اي سي اس، بغينا نحسبوا لو فوليوم ديالو. شنو كنديروا؟ كناخذوا لو كنديروا في لي بروفيت وكنحسبوا لو فوليوم انيسيال ديال لو في لي بروفيت بنفس الطريقه. نفترضوا حنا اننا هذا هو لو فوليوم اللي خدينا انيسيال ايكال
29 ميلي. من بعد كندخلو هاد السوليد كندخلوه في لي بروفيت، بيان سور غادي تطلع لا سورفاس ديال لو، دونك لو فوليوم ديال في لي بروفيت غيولي راه لو فوليوم. ثاني حاجه خصنا نعرفو هي العلاقه ما بين لو متر كوب والاجزاء ديالو اي اللتر والاجزاء ديالو. غادي نحاولوا نصايبوا واحد الطابلو كنا كنعرفو نرسموه. عندنا لو متر، شنو تابعو لو ديسيمتر، شنو تابعو لو سنتيمتر، شنو تابعو لو ميليمتر. وهنا كنهضروا على المتر كوب، دونك على بويسونس 3 على بويسونس 3 على بويسونس 3 على بويسونس 3. سطرون جدول على بويسونس 3، دونك كل وحده غادي نقسمها على 3 مليمتر على 3 سنتيمتر كوب على 3 ديسيمتر كوب على 3 والمليمتر متر كوب على 3. ويكفي انني نعقل على ان 1 مليلتر كيساوي لنا هو 1 سنتيمتر كوب. هذه هي العلاقه اللي نعقل عليها، ونجي في الجدول نحطها هنا. 1 سنتيمتر كوب كتساوي 1 مليلتر، دونك مليلتر غادي تحط هنا يا مليلتر. الا كان مليلتر هنا شنو غيتحط هنا سنتي لتر، وشنو غيتحط هنا لتر. اذا هنا غادي نحاولوا نديروا واحد التجربه كيفاش نعبروا لو فوليوم دان ليكيد، c'est-à-dire mesurer le volume d'un liquide. ici خدينا لو ليكيد، خدينا par exemple l'eau. Et pour mesurer le volume d'un liquide ضروري كنحتاجو واحد لي بروفيت غرادوي، يعني كتسمى مخبار مدرج. هذا هو المخبار المدرج، كيبان لكم انه غرادوي يعني فيه تدريجات. هذا ايبروفيت غرادوي وسي هذا ايبروفيت غرادوي، هذا حتى هو ايبروفيت غرادوي. ولكن اشنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم هو الا جيتو لاحظتوا ان التدريجه الفوقانيه ديال هاد لي بروفيت هي 100 ملي، يعني لا كاباسيتي ديال هاد لي بروفيت هي 100 ملي. لا كاباسيتي ديالو هي زعما اقصى فوليوم يمكن انه يعبروا لينا هاد لي بروفيت. هذا لا كاباسيتي ديالو 100 ملي، وهذا لا كاباسيتي ديالو صغر من الاول 25 ملي، وهذا لا كاباسيتي ديالو صغر منهم بجوج اللي هي 10 ملي. اذا ممكن نعبروا لو فوليوم ديال ليكيد باستعمال اي واحد من هاد لي زي بروفيت. ناخذ مثلا لي بروفيت اللي هي ناخذ قسطانيه، بويسك عندنا واحد لو فوليوم اللي هو صغير ديال هاد لو ليكيد. دونك اشنو غندير؟ غادي نخوي، دونك اون فا فيرسي هاد لو ليكيد دون هاد لي بروفيت. دونك إلا لاحظنا هنايا ان لو فوليوم فايت 25، دونك ما غاديش تصلح لينا هاد لي بروفيت. دونك سي ميو نخدمو بهاد لي بروفيت اللي هي كبيره. كملوا لو فوليوم اللي باقي. اذا غنحاولوا نحطوا لوي ديالنا هكا، يعني نشوفوا دون فاسون اوريزونطال مع لو نيفو شنو كيبان. دونك هنا عندنا لو فوليوم دو سو ليكيد اللي بغينا نعبروه، بغينا نقيسوه هو لو. لو ليكيد هو لو فوليوم ديالو فاش فيرسينا لو في لي بروفيت غرادوي، يعني في المخبار المدرج لقينا لو فوليوم انه محصور ما بين 20 و 30 ملي. دونك في كومبري entre 20 ملي et 30
ميلي. وشفنا ان ما بين 20 ميلي و 30 ميلي شحال عندنا من ديفيزيون، لقينا ان عندنا 10 ديفيزيون، يعني ما بين entre 20 ميلي et 30 ميلي شحال عندنا من ديفيزيون، عندنا 10 ديال لي ديفيزيون. وما بين 20 ميلي و 30 ميلي راه عندنا 10 ديال ميلي، حيت 20 باش توصل 30 راه زدناها 10 ميلي. اذا ما بين 20 ميلي و 30 ميلي عندنا اوسي 10 ديال لي ميلي لتر. دونك كل ديفيزيون شحال فيها من ميلي. باش غادي نلقاو كل ديفيزيون شحال فيها من ميلي، اشنو كنديرو؟ كنديرو لو نومبر دو ديفيزيون كنقسموه اللي عندنا ما بين 20 و 30 وكنقسموه على شحال من ميلي لتر عندنا بين 20 و 30، 10 ميلي. دونك غتعطينا كل ديفيزيون يعني واحد ديف كتمثل لينا واحد ميلي. دونك دابا غنشوفو لو با دو مينيسك فينا تدريجه واصل بين 20 و 30. اذا الى لاحظنا مزيان تيبان لينا ان لو با دو مينيسك يعني ان اسفل هذا القوس هذا تقريبا كاين في التدريجه 9، من 20 حتى ل 30 كاين في التدريجه 9، كاين في التدريجه 9. دونك من 20 حتى ل 30 يعني حتى لهاد لا سيرفاس راه عندنا شحال؟ عندنا 9 ميلي. اذا هنا اشنو كنلاحظوا ان لا سيرفاس ليبر دو لو واصله للتدريجه 9 من بعد 20 ميلي، وعارفين ان كل ديفيزيون كتقابلها 1 ميلي، يعني 9 ديفيزيون كتقابلها 9 ميلي. دونك لو فوليوم ديال هاد لو ليكيد في غيساوي لنا هو 20 ميلي زائد 9 ميلي، دونك كيساوي لنا هو 29 ميلي لتر. دابا غادي نحاولوا نشوفوا كومون ميزوري لو فوليوم دان سوليد. باغ اكزومبل عندنا هاد لو سوليد هذا بغينا نشوفوا ليه لو فوليوم ديالو. كنحاولوا نشوفوا نشدوا واحد لو ليكيد باغ اكزومبل لو كنديروه في واحد لي بروفيت اللي هي هذه. باغ اكزومبل ناخذوا نفس لو فوليوم اللي حسبنا قبيله اللي هو 29 ميلي، خليناه في نفس لي بروفيت. شنو كنديروا؟ كنطلقوا هاد لو سوليد في لي بروفيت. الحال من بعد ما دخلنا لو سوليد في لي بروفيت لا سيرفاس دو لو شنو غيوقع لها؟ غادي تطلع. دونك لو فوليوم ديال لو غادي يولي كبير في لي بروفيت. كان في الاول 29، في التالي من بعد ما دخلنا لو سوليد غنحاولوا نشوفوا لو مينيسك تقريبا واصل للتدريجه تقريبا 33. دونك 30 فيرغول كلكو شوز فيرغول 3 تدريجات. اذا الحجم الاول اللي كان عندنا في لي بروفيت ديالو في انيسيال يعني البدئي كان قلنا 29 ميلي لتر، ولو فوليوم فينال ديالو في لي بروفيت من بعد ما دخلنا لو سوليد ولا شحال؟ ولا عندنا قلنا واصل 30 تدريجه 30. دونك 30 ميلي، وفوق 30 كاينه 3 تدريجات 3 ديف، وكل تدريجه حيت نفس لي بروفيت اللي خدمنا به قبيله فاش حسبنا لو فوليوم دان ليكيد. كل تدريجه كتمثلنا 1 ميلي لتر، دونك 3 ديفيزيون كتمثلنا 3 ميلي لتر. دونك لو فوليوم فينال ديال لو زائد لو سوليد في لي بروفيت هو 33 ميلي لتر. دونك الا بغيت نعرف دابا لو فوليوم ديال لو سوليد اللي دخلت لي بروفيت يكفي انني ندير la différence entre le volume final et le volume initial, c'est-à-dire V final moins V initial, il est égal à quoi? Égal à 33 milli moins 29 milli, égal à quoi? Il est égal à 4 milli. Donc le volume ديال هذاك لو solide VS اللي عبرنا هنا، دونك c'est un هو عبارة عن باغو مغنيتيك، يعني قطعة مغناطيسية بارومagnétique il est égal à quoi? Égal à 4
مليلتر.